شوفوا كمية السيارات اللي قدام البيت. okay ثواني، اول شي سيارة رامي 1، بيتر 2، خالو 3، شيرين، نارين، انا واصالة، اوسي، انا واصالة. طبعا مسكرين على الناس هون. نحن تمام وضعنا، بيتر وضعه تمام. رامي خلينا اشوف هنيك، لا تمام بيطلعوا، وهون تمام بيطلعوا، صفت معلمين، برافو. فالامور روائح. بين قوسين ما بحب اشوف الكحل سايل على خدي. سلام يا سلام. بس ما سمعت شو قال له، قالت بدون كحل. ان شاء الله الف مبروك، ومثل ما بقولوا تتهنوا بحياتكم. قاعدة عم أعمل قهوة بس ما بعرف أعمل قهوة. حط له ملح. حط له ملح؟ والله كتري كتري كتري، لا كتري، ما في شيء. الوضع يعني أنا إيدي. يا قلبي خطوة واحدة يعني مش خيال. طيب هلا أسامة. طيب كثير.